وشلون دريوا الجماعة اني اصلا اسمه شواربو للزلمه؟ لك شو بعرفني؟ الحارة كلها طفشت بالقصة، واكيد وصل خبر للجماعة، يعني شو؟ شو؟ ليش عم تصيح بوشي؟ انا ما عم صيح، شفتك وقفت معك، عود الا. عود انت بالاول. قعدت. وين انا قعدت؟ حاسسك هالجماعة عم يلعبوا فينا، في شيء مو عاجبني بالقصة بنوعه. لك لا عم بيلعبوا فينا ولا شيء، شو ما قلت الثاني، هدول سمعوا بالحكاية وخافوا. إذا بدك بكره بنروح بنراضيهم، يعني قصدي إنه أختك أم بدر بتروح هي. وشلون بدها تروح أختي أم بدر تراضيهم؟ بنخليها تقول إنه الزلمة أخذ المقص بده يظبط شواربه، إيه، وطقن وقام حطها برقبتك. اسمع اسمع، هيك قلتها؟ جبتها يا ابو بدر، جبتها. ترى انت شو قلتك؟ بدك تحكي شيء كانه؟ اي والله بدي احكي شيء. اخي بدك دغري ولا بدك يعني اقول حالك؟ لا احكي ولا ان شاء الله احكي. اخي بالنسبة لإلي الله وكيلك شغله الجواز مو رايدك اياها بنوب، خليك عايش بالشوارع مثل حكايتي، لك انا وياك مو خرج جواز بنوب لك نمس. عودوا له عم تشبه حالك فيني؟ حبيبي في ناس مناح ما في منهم، وفي ناس منيح ما في منهم، شو جاب لشاب هلا هو مش انا. لك اسمع لك يا بدر، اسمع لك الله وكيلك ما معه لقمة اكل ياكل، لك شلون بده يتجوز؟ لك ما معنا لقمة اكل. ما معك، احكي باسمك احسن لك، معي واذا بدك بطعميك كمان. ابو بدر من بكره بتخلي اختي ام بدر تروح وتجيب لهم للجماعة هدية، ومسيك وين مصاري؟ اعطيه اعطيه مصاري. مسيك لشوف، هاي بدال الليرتين، بدال الليرتين ليرة، مسيك.